ونحن نرى أن كثيرا من الشباب المتحمس ضد الحكام ينسون أنفسهم ولا يقيمون حكم الإسلام في دولتهم الصغيرة، وأعني بها دارهم والمنطقة التي لهم عليها السلطة، فهم لا يطبقون الإسلام. ولماذا هم يشتغلون بالحكام الذين لا يستطيعون أن يصلحوا منهم شيئا بالقوة؟ ويمكن إذا كان الله يريد لهم صلاحا وتقوى أن يبلغوا الكلمة الطيبة، فمن كان الله عز وجل يريد لهم صلاحا إن صلحوا، وإلا فلا فائدة. إذن على الأفراد من المسلمين الذين يتساءلون مثل هذه الأسئلة أن يبدأوا بأنفسهم. وأنا أعتبر أن تساؤل بعض الأفراد من المسلمين هذا التساؤل يشغلهم في الحقيقة عن الاهتمام بأنفسهم، لأن أسوأ الأمرين أن يكون هؤلاء الحكام كفارا، فماذا يستطيع أن يعمل هؤلاء المتسائلون لهذه الأسئلة؟ ما يستطيعون أن يعملوا شيئا. لكن مع ذلك تكفير المسلم أمر خطير جدا إسلاميا كما هو معلوم، فلذلك لا نرى أن يشغل بعض أفراد المسلمين أنفسهم بمثل هذا السؤال الذي لو عرف الجواب يقينا ما استطاعوا أن يعملوا شيئا. ولكن عليهم كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.